والانعام لما نشعل تيمين نورك شموس يطير ابدي ابياتي وافرضها كما فرض لسلامه واحمدك طول يا مولى الصفات القديرة طالب العفو من رب السماء قبل ما نام نومة الموت لا عودة لدنيا وديرة بعدها قال أخو نوح جف حبري بلا قلام جف من بدعى به خايل حروفه فقيرة بس دامه وصل من والدي وخبرها بنحت الرد رغم القافيات العكيرة مرحبا يا ضياء دربي إذا عشت بوهام مرحبا والدي طيب الكسور المريرة والدي أبدي من جسمي أجسام لو طلب راسي اليابس وجسمي عقير عاد راسي في ذاكر يا به مع راسي صدام يا بديع السلام يا فخر شبه الجزيرة بالكرم والمقام يا الوالد الكفو ذيرام من اصول العرب الاخوه وشيمه وغيره يوم انا طفلك انت مشي انا ماسك بهم يدك الطاهره في يوم رجلي قصيره كم سهرت الليالي لا شكينا من الم كم تجرعت يا ابه لاجل من خطيره أنت علمتني وصل القرايب والأرحام والتزام الفروض الخمس ثم الشعيرة كيف ما أعيش لا أجلك طيلة العمر خدام وأنت من كان يبكي لأجل يضحك صغيرة لو نزعت الكبد لأجلك مع كل صمام واقلع القلب والعينين ذي بصيرة ما توافيك يا من طاعتك فرضي والزام أمر ربي ومن يعصيه يلقى مصيرة هيبتك للأباد عليات ناطح جبل يمن شوف أنا بندوبك وأخواني لحمي ذي خير عيش يا به ولا تهزن ولا هنت ما دام عد فينا نفس ينزل ويصعد زفيرة بعدها يا اخواتي يا لحم جسمي والعظام تسأل خاطري لا شفت بقعة حقيرة يا حزامي وفاخري لا نويت ادي قدامه اسمعوا دام وإن الليث محرق زائرة طاعة العبية نحيا شهابي وصدام عمرها لكم في وسط صدرها عميرة صح ما عندكم تقصير يا كل ظرفام بس يا اخواني يا تحرى محبة وغيرة صون والعهد والطاعة وقوموا إذا قام طاعة الأب بعد الرب آية وسيرة لو ينزل على الطالب بنا حكم الإعدام لا تقولوا لمه لا تقوب رغبة وخيرة ليت والله ويا وقعني من هالأب مغطام حتى كفر خطا زله وغلطة حريرة كل عاصي يعيش العمر نادم وملتام وانت وفى في ما أواخر جحيم السعير من هنا كل أخي يا طير بالجو حوام طاعة الأب بالقرآن فرصة بشيرة قيمة الأب ما يفهم بها غير الأيتام
والدك والدي طيع بنفس الوتيرة. الزمان والحياة والعمر أعوام وأيام، المطامح طول وعمر قدم قصيرة. لا تفضل على الوالد مصاحب وغرام، والرضا منهم نعمة وجنة خضيرة. طالما والد ويني حجمهم فوق الأحجام، هم بحجم الجبال مالي وحجم الشعيرة. واشكري لأبزياء كم من شلب حيدي صمصامة، نفخر أخوالهم بين العرب والعشير. هم سنام الوفاء والأصل والمعدين الخامة، هم رجاجيل في وقت المهام الخطيرة. ختمها ربي واحفظ والدي عام إلى عام، واجعله تاج في راسي وريح ضميرا. والصلاة وصلاة طهار خلق في مسك الختام، أحمد المصطفى بدر البدور.